ما تسرعوش. اذا صليت رتب صلاتك يرحم والديك، ما تزربش. واش غصبك الدنيا؟ قال لك مات سيبويه وفي نفسه شيء من حتى. ما كاش اللي يكمل شغله في الدنيا هذه. اصبر، سلم الامام، يقعد على حلالك، يقعد في مكانك، اذكر الله، جيب التسبيح، جيب الاوراد، وزربك. كي نكونوا داخلين ندخلوا فرادى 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 فرادى، بصح كي نجوا خارجين كيف يصرالنا؟ 10 بيبان ما تكفيناش باش نخرجوا. زاربين، وين رانا رايحين؟ لوين؟ واذا الامام، نقولوا اذا الامام زاد شوية في القراءة في الصلاة، اذا راه نسى روحه هو يصلي، اذا راه طول هذا واش راه حاسب روحه هذا وهو في الصلاة؟ هذا مشغول بالله ولا مشغول بساعته؟ الصلاة صلاة، اضبط الأمور يرحم والديك، أنا نرحم لك على والديك. اضبط أمورك مع رب العالمين، صلي صلاة تلقى أجرها عند ربي في ميزان حسناتك يوم القيامة. إذا قريت أنا ما نقولش اقرأ كيما الحذيفي وقرأ كيما عبد الباسط اقرأ كيما أنا بقول هكذا، الحمد لله رب العالمين، هذا ما نطلبه. نقولوا الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. والرسول كان يقرأ الفاتحة يقف عند رأس كل آية منها، قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بصح قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. والله غير عيب، والله غير عيب، والله حبك الله يبارك، والله ما يليق بيك، ما هيش تاعك، ما هيش تاعك، خلاص نحيها، طيش عليك، طيش عليك، لا تليق بك. انت انسان موحد وتعرف بين يدين، راك بين يدين شكون راك واقف؟ راك واقف بين يدين ربي. فإذا قريت له تقرأ له قراءة يرضى بها عليك، وإذا سبحته تسبحه تسبيح يرضى به عليك، وإذا سألته اسأله سؤال يرضى به عليك. كي تكون سائل وتهز يديك، شوف لي، شوف ماشي اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا يا رب اصلح لنا. انت مع من؟ انت مع الله ولا انت مع هذا السماء والسقف وهذه الساعة وهذا الله؟ انت مع من؟ ولذا قال ادعوا الله وانتم بالاجابة موقنون، واعلموا ان الله لا يستجيب دعاء قلب لاهي غافل لاهي. ادعوا الله وانتم بالاجابة موقنون، هك موقن ربي يجاوبك عز وجل. واللي كان يدعي وقلبه غافل مش عارف حتى، المهم قال هكذا وجا نايض، يا ودي راك تسأل في ربي عز وجل، راك تطلب في الله، راك تسأل ذو الجلال والإكرام العلي الكبير المتعال جل وعلا. فيرحم والديكم من هذا المنبر كبار وصغاره على اختلاف أحوالنا، ارتبوا الصلاة اللي راهي بيننا وبين ربي. كي نروحوا عند ربي راه أول سؤال علينا ماهوش في الصيام وماهوش في الزكاة وماهوش في الحج. أول ما يسأل عليه المرء العبد يوم القيامة، يسألك ربي على صلاتك، ما تمرمدهاش يرحم والديك. إذا قمت قاموا لله قانتين، أركع.